يحس بالتمغربيت ويحترم البلاد ويحترم القانون. انسان ما قريتيهش كتجي كتقول له ما مربيش، خاصني نعاود لك الترابي. ما سكنتيش 40 متر بناها في جماعة قرويه اولا في حي شعبي كتجي كتريبها له. ما داويتيش كيمشي يقلب على اللي يكويلو اولا على اللي يبخ عليه بالكيف. ما خدمتيش دار كروسه ديال الخضرة كتجي كتهرسها له. وتصورنا واضح بخصوص ثمن البيع النهائي للمواطن. زيت الزيتون ما خصوش يتعدى 30 درهم لترو، زيت المائدة 10 دراهم، السردين 3 دراهم الى غلا، بطاطا، مطيشه، فلفله، البصله، هادو مواد اساسية ما خصهاش تعدى 2 دراهم في بلادنا لانها بلاد فلاحية طبعا. العدس، اللوبيا، الحمص 10 دراهم، البيض درهم، الدجاج 10 دراهم، اللحم ما خصوش يفوت 50 درهم الكيلو. الا كنتوا فعلا حكومة منبثقه من الشعب هذه هي الحلول، وإلا كنتوا حكومة ديال الباترونه شريو مع راسكم النقابات وزيدوا هلكوا الشعب كما هلكتوا التعليم، والعواقب ستكون وخيمة اكثر من اللي راها دابا. وشكرا.